النهارده؟ يا رب ان شاء الله تكونوا بخير. المشاركات الحلقة اللي فاتت كانت فعلا إيجابية جدا وجميلة جدا، وكنت أتمنى إنها تكون أكتر من كده شوية، بس مش مشكلة يعني. إن شاء الله تستمر في الزيادة في الحلقات الجاية، لأن فعلا بيبقى فيها منفعة إيجابية متبادلة رائعة يعني. هنشوف النهاردة. بيزمروا لي أهو، عايزيني أبدأ أمشي. حاضر حاضر. بسم الله. فمن يعني المشاركات اللي جات لي بصراحة كانت يعني ممتعة جدا، وكل واحد فكر بأسلوبه فعلا من منطلق مختلف يعني. فلو يعني قسمناهم كده لكاتيجوريز معينة، في ناس اتفقت انها تكون ان سبب يعني وفاة بارني، إن هنكمل قصته ان شاء الله. واللي عايز يعرف عنها اكتر يعني ممكن يرجع للحلقة اللي فاتت. لو اناقش الاول بس الهايبر كاليميا علشان ما نخرجش بره سياق الموضوع. فدكتور مثلا لينا محمود تساءلت برضو حاجات تانية مش بس عن الهايبركاليميا، سألت عن الريت اوف انفيوجن كان ماشي ازاي، لان كان ممكن مثلا لو الكمية كانت مظبوطة بس الريت اوف انفيوجن كان عالي، ده برضو هيؤدي الى حدوث الياتروجينيك هايبركاليميا بغض النظر. فهي تساءلت الريت كان كويس ولا لا. سألت برضو هل في الرينال فانكشن تيست تمت ولا لا قبل في التشيك اب يعني الاولي ليه، كانت كويسة ولا لا، علشان لو مثلا الكدني كان فيها مشكلة ده ممكن يأثر على الميتابوليزم بتاع البوتاسيوم. ف في الحقيقة العملية كانت بصراحة يعني نقول emergency شوية، لأن هو كان vomiting بشكل غريب، والإكس راي بينت إن في intestinal glycation، كان في قلق إن ممكن لو سيبناها أكتر يحصل peritonitis أو كده. فالموضوع ما تمش فيه renal function test. ثم لما لقوا الفيتالز بتاعته يعني إلى حد كبير كويسة، يستحمل إنه يحصل له عملية ويتفتح له البطن وكده، فكملوا يعني عادي، ما كانش فيه خلل يعني في حاجة زي كده. دكتور أسماء إيهاب قالت ممكن يكون حصل ميس كوميونيكيشن ما بين التكنيشن وما بين السيرجن. فلما التكنيشن ما كانش يعرف ان السيرجن حط اوريدي كميه بوتاسيوم، فافتكر ان هو اللي المفروض يزود بوتاسيوم، فكأن بارني خد جرعه مضاعفه من البوتاسيوم بسبب عدم الفهم ده. لكن انا قلت الحلقه اللي فاتت ان السيرجن حسبت كميه البوتاسيوم وضافتها على الباج وعملت ليبلنج للباج وركبت السات، وبس التكنيشن شغلها لكن ما حطش بوتاسيوم او كده يعني. السيرجن هي اللي اتصرفت في الموضوع بشكل كامل يعني. دكتور سارة بقى دكتور سارة مرزوق سألت في حتة ان ممكن يكون كان عنده مثلا nervous disorder ما، او عنده infection ما كانش حد عمل لها detection قبل كده، ما عرفوهاش يعني، بدليل ان هو كان عمال يرجع على الاقل مرة في اليوم. فهل ده كان ليه سبب ولا لا؟ لان لو عنده هو خلل من شكل من الاشكال يعني كده، ممكن ده يكون خلى البوتاسيوم يأثر على قلبه جامد، حتى لو كانت كميته والريت بتاعه مظبوط. هو تفكير سليم، بس بارني كان بيرجع مرة في اليوم. هو طبعا ما كانش كده يعني بقاله شهور ولا سنين من عمره، لا، بدليل ان احنا قلنا ان بارني كان اوفر ويت. بارني كان بيرجع من فترة بسيطة، يعني من مثلا few days او so كان بيرجع مرة واحدة في اليوم، ولما بدأ يزيد في المعدل بتاعه، هو ده اللي خلى الاونرز يبدأوا يقلقوا، وهو ده اللي خلاهم يروحوا للفيت على اساسه. هو كان بيرجع مرة واحدة في اليوم علشان كان في سترينج في معدته، في أمعائه يعني وكده، وهو ده اللي كان عامل له الجاستريك ديستربنس أو الجي اي تي ديستربنس ده، فمخليه يرجع مرة واحدة لحد ما الموضوع تفاقم، والأمعاء لفت على بعضها وفولدت على بعضها جامد لدرجة إنها عملت ترجيع أكتر من مرة. فيعني لا، ما كانش مثلا nervous disorder أو كده. برضو تساءلت في حتة ازاي هو ممكن يكون dehydrated وفي نفس الوقت overweight، هل الاتنين ليهم علاقة ببعض ولا لا؟ بارني ديهايدريتد وكتبوا له على فلويدز بسبب الفوميتنج اللي كان بيعمله الايام اللي فاتت، فهو كان ديهايدريتد منه. لكن اكشلي في كورليشن ما بين الاوفر ويت، الويت جين يعني عامه، وما بين الديهايدريشن. لقوا ان لما بيكون الجسم ديهايدريتد معناه ان كميه الاوتبوت من الميه اللي الجسم بيطلعها اكتر من كميه الانبوت من الميه. ده معنى النقص يعني. فالديهايدريشن ده بيؤدي الى انخفاض الريت بتاع الميتابوليزم، وزياده في الكالوريك انتيك،
وبيأثر على ال ability of the body to burn الفات، فما بيقدرش يحرق الفات اللي في جسمه كويس، فبيفضل بالعكس يعني dehydration هو سبب من أسباب ال weight gain. فيعني دي بس كمعلومة جانبية، يعني بارني ما كانش ليه علاقة بالموضوع، بارني كان overweight عشان بياكل كتير، وكان dehydrated عشان كان بيرجع بقاله فترة. لكن انا بس يعني قلت اذكرها يعني كمعلومة زيادة، هل فعلا في علاقة ما بين الديهايدريشن والاوفر او الويت جين ولا لا. في ناس برضو فكرت ان ممكن يكون السبب انفكشن، السترينج ده كان قاعد في الامعاء لفترة معينة، فوجوده جوه الامعاء ده ممكن يكون عمل انفكشن وما خدوش بالهم منها مثلا بعد العمليه او كده. زي اللي فكر في حاجه زي كده دكتور مهتاب ياسر ودكتور ساره مرزوق، برضو كان دي احد الثيوريز يعني اللي هي طلعت بيها. فيعني طبعا هو تفكير سليم، لان يعني خيط او فورين بادي موجود جوه الجي اي تي لفتره، ده ممكن يأثر فعلا وممكن يعمل انفكشن. لكن ده اللي خلاهم يدوا prophylactic antibiotics قبل العملية. معروف ان احنا بعد ما نعمل اي عملية لازم ندي antibiotics علشان الهيلينج بتاع الوند نفسه، او علشان مثلا لو العملية دي كانت في مكان معين او كده كده بندي antibiotics بعد العمليات علشان كبروتكشن يعني كبروفيلاكسس. لكن في حالات معينة بندي فيها antibiotic قبل حدوث العملية، زي ما عملنا في بارني لما ادوه IV antibiotics. الحالة دي بتبقى حاجة من اتنين، يا اما patient related risk، يعني البيشنت دوت نفسه في حاجة immune suppressed مثلا، او عنده valvular disease في القلب، او يكون procedural risk معينة، يعني هو البروسيجر نفسها هي اللي فيها ريسك عالي فمخلينا محتاجين نديله antibiotics قبل العملية. زي في حالات الاوبريشن على الجي اي تي تراكت او الريسبيراتوري تراكتس، او حتى في الماوث، هي اماكن فيها كومنسال بكتيريا كتير، فلازم ادي antibiotics قبل ما افتح علشان كبروتكشن. فلا هي ما كانتش infection، ما كانش يعني ما كانش السبب انفكشن مات منه او كده يعني. في ناس فكرت برضو ان ممكن يكون اللي حصل لبارني هو جاز امبوليزم او كاردياك انومالي كان محدش خد باله منها undetected يعني، زي دكتور آية عبد القادر. هو ده اللي جه في بالها يعني، وطلبت بالعكس قالت لو انا مكان الاونرز هبقى عايزه اعمل اوتوبسي، عايزه اشرح في بوست مورتم اوتوبسي يعني، علشان اعرف ايه اللي حصل للقط بتاعي، انا اعرف بالظبط سبب الوفاه. فدي كانت نقطة هايلة انك تبقى ان الاونرز ازاي يبقوا diligent في ان هم يعرفوا ايه اللي حصل للبيتس بتاعتهم، مش يبقى كده خلاص يبقى عندهم knowledge معينة يعني. فدي كانت خطوة ايجابية جدا. تعقيبا بقى على البلادي ايديما فلويد اللي خرج من الاندوتراكيال تيوب قبل ما بارني يموت على طول، دكتور علي ربيع كان قال ان ممكن يكون ده بسبب انجري ما حصلت للتراكية وقت الانتيوبيشن. وطبعا ده بيحدث التراما للتراكية او للابر ايرويز او حتى للفارينكس او كده وقت الانتيوبيشن كسايد افكت يعني منها او كده بيحصل. لكن اللي خرج من بارني كان بلادي ايديما مش جاست بلاد، يعني فروثس وفيها اديماتوس فلويد، فده انديكيت انها خارجه من اللنجز. زي ما دكتور ساره مرزوق قالت برضو ان ده ممكن يكون خارج بسبب الوفاه، يعني ما بتحصل احيانا في حالات الوفاه كتير انه يبدا يخرج الفروثس دي من الانسان او الحيوان يعني بعد وفاته. دكتور علي برضو كان عقب على حاجة، سأل على هل حرارته كانت طبيعية ولا لا. أنا أظن هو كان يقصد يعني حرارته كانت طبيعية بعد العملية، هل حصل انفكشن ولا لا. وأنا زي ما ذكرت جزء الانفكشن في الأول والانتيبيوتكس وكده. الحقيقة اللي حصل لبارني هو أبسط من كل ده بكتير. طبعا المشاركات بصراحة زي ما قلت كانت إيجابية جدا في حتة إنها قد ايه فعلا لما الدكاترة تقدر تجتمع مع بعضها يقدروا يوصلوا لأكتر من حل ويقدروا يشوفوا حاجات غيرهم ما شافهاش، والمفروض ده اللي يحصل يعني يبقى في التقاء للعقول بهذا المنظر. بس برغم كل الإمكانيات اللي كانت عند الأجانب دول، طبعا دي مش كيس في مصر يعني، برغم كل الإمكانيات اللي عندهم دي إلا إن الهيومن ايرور هي هيومن ايرور في كل حتة في العالم، لأن كلنا بني آدمين وكلنا بنخطأ يعني. فاللي حصل لبارني هو أبسط من كده بكتير. بارني خد حقنة هواء. لما السيرجن قالت في الأول شافت إن بارني عنده مايلد هايبوكاليميا وعنده ديهايدريشن، وقالت هكتب له الفلويدز وحسبت كمية البوتاسيوم وركبت الانفيوجن سيت لأن التكنيشن كان مشغول. هي عملت كل حاجة صعبة إلا إنها تفضي الهواء من الانفيوجن سيت، والتكنيشن ما كانش يعرف ان حاجه زي كده مثلا حصلت ولا ما حصلتش، لانه مش هو اصلا اللي مطالب منه انه يركب الست ولا يعمل اي حاجه، وكل اللي عمله ان هو شغل، ففاكر انها فضت الست. فاللي حصل ان بارني خد تقريبا حقنه هواء
بالفوليوم بتاعها كان، او اير بولس يعني، حجمها حوالي من 15 ل 18 ملي لتر، حجم كبير جدا. فعلشان يتأكدوا من حاجة زي كده، هل فعلا هو ده اللي حصل ليه ولا لأ، عملوا مش بقى بوست مورتم اوتوبسي، هم عملوا بوست مورتم راديوجراف، ثوراسيك راديوجراف. فلقوا ان في هوا في الرايت اتريوم، وان هو مات من الكاردياك اير امبوليزم يعني. فلو نشوف الاكس راي كده سريعا، دي thoracic اكس راي، مبين عندنا ال vertebral column والريبس واللنج والهارت. معروف ان اللنج علشان مليانه هواء فبتبقى radiolucent لونها اسود، والهارت علشان soft tissue organ فبيبقى لونه grayish. معنى cardiac air embolism هو وجود هواء جوه الهارت. فلو بصيت على الحته دي هلاقيها مسوده عن بقيه الهارت كله على بعضه، فده معناه ده مكان وجود الامبوليزم، ده مكان الهواء. لما الاير امبوليزم دي جت في الرايت اتريوم عند بارني، ده خلى ان الدم ما يقدرش يدخل القلب فيحصل blood regurgitation. هي سدت الرايت اتريوم تماما بالهواء ده، فالدم ما دخلش الرايت اتريوم ومنه الى الرايت فنتركل وهكذا، فالدم رجع في الفينس سيركيوليشن تاني وسمع في اللنجز في الاخر، فعلشان كده حصل الاديماتوس فلويد. الى جانب ان البلمونري ايديما من احد اكبر واهم اسباب البلمونري ايديما هي الهارت فيلير، فده كان سبب الفروثز اللي خرجت من بارني وسبب الوفاة في الأول. فمن الدروس المستفادة يعني لهذا الكيس هو أولا وأهم حاجة، فكرة بالذات أظن سيكولوجيا لينا يعني في مصر، هي فكرة عقدة الخواجة، ان هم دايما هيبقوا شغالين صح وان هم دايما عارفين عن احسن مننا. هل الاي كيو او الانتليجنس والتعليم والاسلوب والمسؤوليه والحاجات دي كلها بتفرق ما بين individual للتاني؟ ايوه طبعا بتفرق، بس الهيومن ايرور زي ما قلت هي the same، بغض النظر انت من انهي دوله ولا متعلم فين ولا لغتك ايه ولا جنسيتك ايه، فهي still the same. وهو مات بسبب بسيط جدا technical medical error يعني. لكن برضو كان في محاسن كتير حصلت في الكيس دي بغض النظر عن الميديكال ايرور اللي حصلت يعني دلوقتي. هو اولا ان الدكتور شخص الكيس صح من الاول خالص، انه كان يعني diligent جدا في التشخيص بتاعه، واكتشف وجود السترينج at the base of tongue underneath the base of tongue. لو ما كانش لقاه كان ممكن السترينج ده يفضل جوه في الانتستين ويعمل له يعقد له الانتستين خالص ويجيب بيرتونايتس وكان فعلا هيموت. فدي اول حاجه. ثانيا وده الاهم، هو لما يكون في بوينتس معينه في ال health care يعني، لما تنتقل الكير من one individual للتاني يستحسن يكون في communication كويس ما بينهم، ان ايه اللي حصل وايه اللي المفروض يحصل، ايه اللي اتعمل وايه اللي ما اتعملش. ما علينا من اللي حصل دلوقتي. طبعا هو ما ادانيش ولا دامج ولا اي تيكت لان هو اللي خبط فيا، فان شاء الله ما يكونش حصل حاجه. تمام. يكون في communication مظبوط ما بين كل البارتيز involved، وده اللي عملوه السيرجن والتكنيشن. ما حدش فيهم قال ايه انا، كان ممكن على طول هي السيرجن ترمي الخطأ على التكنيشن وتقول ده هو الغلطان، هو اللي المفروض يركب فلويدز او كده. لا، ما عملتش، اعترفت على طول باللي حصل وقالت قالت ايه اللي حصل بالظبط وايه يعني خطأها كان فين او كده. ثانيا يستحسن ان يكون في حاجه اسمها procedural checklist او check off، ان مثلا اوكي اضطرينا في condition زي اللي حصل لبارني دلوقتي انه يكون في انا بس سوري هقطع الكلام في لحظه. هو هنا بيطلب مني سكيلز معينه لازم املاها علشان احسن من الريتنجز بتاعتي. ففي ان انا انقل حاجات explosives او حاجات متفجرات يعني او بنزين او كده، وفي لونج ديستانس والهاي فاليو كارجو، حاجات فراجايل او جاست ان تايم ديليفري يبقى الوقت ضايق عليا شويه، او الايكو درايفنج ان انا اوفر في البنزين. فانا هبدا باللونج ديستانس، هاخد منها واحده ونابلاي ليها ونشوف. أم، سريعا هاخد بس جوب. انا كده اخترت بس المرسيدس عشان عايز سوق مرسيدس، وتقريبا هرجع تاني من بولندا للسويد وهنقل تراكتورز، وهاخد فيها ان شاء الله 14 هاخد فيها سوري 4000 يورو. البروسيجرال تشيك اوف الغرض منها هي انك تقول ايه اللي حصل وايه اللي ما حصلش في كل ستيب.
يعني بحيث تبقى صريح وواضح إيه اللي تم وايه اللي ما تمش، علشان لو حصل ترانسفير في الكير يبقى كل واحد عارف ايه اللي المفروض يعمله، بحيث ما يحصلش الخطأ ده تاني. ده شكل التراكتورز اللي انا هنقلها، شكل الكارجو بتاعتي. ودي العربية مرسيدس، ربنا يوعدنا بمرسيدس بجد، مش مرسيدس كبيرة قوي كده، اي حاجة احنا مش لاقيين اساس. هننطلق ونكمل كلامنا. ثانيا الاونستي، مش بس الاونستي ما بين الانديفيدوالز دولت اللي هم السيرجن والتكنيشن وكده، لا الاونستي كمان مع الاونرز، هو ده اللي ساعد ان هم يحسنوا من الكيس بتاعتهم. يعني الاونرز زي ما قلت كانوا ديفستيتد جدا لما جات لهم النيوز ان القط بتاعهم مات، رغم ان الكيس كانت almost اتحلت خلاص، يعني ما كانش فيه مشكله. لكن اللي خلى السيرجن بضميره، يعني ضميرها سوري، انها تعترف بالظبط ايه الخطأ حصل فين، وبينت الريمورس، يعني فعلا كانت حاسه بالذنب ان ده ما كان خطأ مني وانا ما كنتش اقصد، ومستيك بس كده من غير يعني من بدون وعي وبتاع. ده اللي خلاهم يتقبلوا برضو اللي حصل لبارني، ويتقبلوا اللوس نفسها، وما طالبوش مثلا بتعويضات، ما مسكوش في خناقها، يعني ما حصلش اي حاجه من الحاجات دي. ف honesty is best يعني عامه في اي حاجه. كمان حاجة تانية، البروفيشنال ميتنج ما بينهم زي ما أعربت في الأول فعلا أثر جدا إن هم يقدروا يوصلوا للحل بسرعة، لأن ما أخدوش وقت على ما عرفوا إيه اللي حصل، وكانوا صريحين فيه. يعني حاجة كده سريعة، جراف سريع بصراحة بيبين قد ايه الميديكال ايرورز دي ممكن تأثر. ف يعني the leading cause of death في امريكا، اللي هي المفروض دولة فيها رعاية صحية وميديكال انشورنس كويس جدا، وفيها ناس بتهتم بشغلها وبتعمل عندها ضمير يعني المفروض، وعندها قواعد وقوانين لحاجة زي كده. ده اللي لقى ان الليدنج كوز اوف ديث عندهم اعلى حاجة هي الميديكال ايرورز، يجي بعديها الموتور فيكل ديثس، يعني الوفاة عن طريق حوادث الطرق، او بعديها على طول الوفاة من فولز، يعني اي حد وقع من مكان عالي او كده، بعديها يجي الغرق، وبعديها في الاخر خالص يجي الطيران يعني الكوميرشال، يعني رحلات الطيران او كده، حوادث الطيران. فده بيوضح قد ايه فعلا الميديكال ايرورز فظيعة، وابسط الاشياء بعدم انتباه او عدم تركيز ممكن تأثر قد ايه على حياة الانسان. اوكي، يعني علشان بس اقول لكم ايه اللي حصل دلوقتي من شويه، انا بصيت يمين وشمال، دي حسنه عشان بس ما اعملش اكسيدنتس قوي، انا بحاول اتبع قواعد الطرق، خلينا متحضرين شويه. اخدت مرسيدس وبنقل تراكتورز زي ما قلت، شكلها هي حتى ممكن سريعا نفرجكم من بره شكلي عامل ازاي. وهنقلها هنقلها للسويد، انا مش عارفه اسم المدينة دي ايه يعني بالظبط، اللي هي بحرف الكي، كارلسكرونا علينا، ودي الشركة يعني، وهي 11 طن. قدامي 10 ساعات تقريبا وتلت على ما انام تاني، وفي الرحلة فاضل فيها 27 ساعة. فاحنا هو منطلقين كده في طريقنا الى السويد، ارض الوطن تاني. وممكن برضو احكي لكم على قصة كمان. المرة دي هنتكلم عن أليستر ذا كات. أليستر هو جينجر اند وايت كات ميل، الاونر بتاعته انسة يعني، ده الكات بتاعها. في يوم لقيت أليستر طالع كل شوية عمال يعني يخش ويخرج من الليتر بوكس بتاعه، كل شوية يروح الحمام بمعنى أصح، يروح ويجي يروح ويجي يروح ويجي. تاني يوم الصبح لقيت أليستر كولابست على الأرض، وهي طبعا قلقت جدا مش عارفة تعمل له ايه، فجريت بيه على الفيت كشف عليه وشاف ايه اللي حصل له بالظبط. قال ده عنده يوريثرال اوبستراكشن، معروف طبعا، وتهرينا من حالات الاف يو اس، انا عارفه كنا ما بنشوفش اكتر منها يعني في العياده عندنا في الكليه وكده، هي very very common في الميل كاتس بالذات. فدي واحده منهم.
المهم كشف عليه ولقى عنده urethral obstruction. فبدأ اوكي ماشي هنعمل catheterization. حاول يدخل الكاثيتر، كانت صعبة شوية بس في دخولها، لكن ما علينا دخلها. يعني عرف نجح يعني ان هو يطلع اليورين ده كله اللي جوه ويعمل ريليف تماما للأوبستراكشن اللي حصل ده. فالدكتور قال ماشي انا هخلي أليستر عندي يومين كده ولا حاجة عشان بس اتأكد انه ما يحصلوش ري بلوكينج، لان طبعا very common ان ممكن يحصل. فالاونر وافقت وخلاص مفيش مشكله. عملوا له اللاب وورك، شافوا يعني البلاد بانل بتاعته وكده، لقوا ان كل حاجه عنده نورمال الحمد لله. اليورين ما اثرش مثلا على الدم او كده، الكدني فانكشنز كانت كويسه، يعني ما فيش انديكيشن ان حصل مصيبه يعني او حاجه. لما عمل يورين اناليسيس لقى 3 حاجات. ما لقاش ايفيدنس صريح لانفكشن، ده اولا. ثانيا لقى ان البي اتش بتاعت اليورين كانت عاليه شويه، يعني كانت الكالاين شويه. ولقى ستريفايد كريستلز. معروف طبعا ان الستريفايد كريستلز دي very very common in cats. هي عباره عن اسمها يعني العلمي الصريح مغنيسيوم امونيوم فوسفات كريستلز، مكونه من المغنيسيوم والامونيوم والفوسفات. هي common في الكاتس والدوجز والهيومنز even. بتيجي بسبب وجود امونيا producing microorganisms، يعني المايكرو اورجانيزم اللي يحول اليوريا لامونيا لو موجود في اليورين، هو ده اللي يعني بيساعد على حدوث الستريفايد كريستلز. وطبعا potentiated بالالكالاين بي اتش، لان الالكالاين بي اتش هترسب الامونيا بسهوله يعني. anyway فلقى اكشلي على فكره ليه دايما الستريفايد كريستلز احنا كنا عارفين انها كومن قوي في القطط. هم لقوا حاجة جديدة، هم لقوا ان في بروتين بينزل في اليورين بتاع الكاتس ليه علاقة بالفيلاين فيرمونز. البروتين ده اسمه كوزين. هو عبارة عن بيبتيديز بروتين يعني. بس فالبروتين ده لقوا انه ريكولوريليشن هو بيبوتنشيت وجود الستروفايد كريستلز، يعني بيساعد على النيوكليشن بتاعها جوه اليورين بتاع القطط، عشان كده الستروفايد very common in cats يعني. anyway أليستر قعد عند الدكتور يومين، وكان المفروض ان هو خلاص يبقى discharged يعني على اخر النهار كده ولا حاجه. ف ما كانوش ما ادوش اي حاجه غير الفلويد ثيرابي، ما ادولوش حتى انتبيوتكس، ما حسوش ان في داعي يعني لحاجه زي كده. ادوله بس فلويد ثيرابي علشان يغسلوا الكيدنيز يعني ويجروا اليورين وبتاع، علشان يعني يخلي اليورينيشن يتم احسن، فيريليف البلوكينج ويمنع الري بلوكينج كده. وكان فعلا كويس لحد اليوم اللي هو كان المفروض يروح فيه. لقى ان هو ما دخلش الحمام خالص. he didn't pass. أليستر ما عملش ولا نقطة يورين. يبقى حصل مشكلة تاني، هو ده اللي جه في باله. فعلى طول راح عمل ريكاتيترايزيشن، نعمل كاتيترايزيشن تاني. ولقى انه حصل ري بلوكينج زي ما هو كان خايف انه هيحصل. على طول كلم الاونر وقال لها طيب انا كده هخليه يقعد معايا يومين كمان، علشان يعني حصل اللي انا كنت خايف منه، فلازم اراعيه تاني. قالت ماشي. لما المره دي عمل ريليف لليورين اللي موجود ده، لقى ان اليورين اللي كان نازل كان لونه كلاودي شويه. وقبل على طول ما يعمل الريكاتيترايزيشن كان حس ان البلادر في حجم الليمون سايز كده، فكانت مليانه يعني. مجرد ما عمل الريليف لقى اليورين كلاودي، بس قال يعني ده بسبب الانفلاميشن، يعني ما يعني على طول اداله الانفلاميشن. الدكتور كان مصر انه يوضح للاونر ان في فرق ما بين اليوريثرال اوبستراكشن وما بين اليورينري تراكت انفكشن او اليو تي اي. ان مش شرط انه عشان حصل اوبستراكشن يكون حصل انفكشن، ومش معنى كده ان عشان حصل اوبستراكشن يبقى على طول ادي انتيبيوتكس عمال على بطال. طبعا ده اللي خلاه يعني يقول لا، هو بس انا هعالج الاوبستراكشن دلوقتي وهو يبقى كويس. ففعلا بعديها بيومين كمان أليستر كان اتعافى تماما، وروحوا البيت. وادى للاونر انستراكشنز معينه. قال لها تديله كاند فود معين. احنا عارفين ان في هل الدراي فود والكاند فود ليه دور كبير في تكوين الكريستالز عند القطط والكلاب. فعلا، لكن بالعكس في دراي فود وكاند فود معين بيمنع وجود الكريستالز دي، بيبقى بنسميه حتى يورينري. انا حتى في مصر بنسميها يورينري، اسم المنتج يعني او كده، علشان هي تمنع حدوث الكريستالز دي او اليوريثرال اوبستراكشن عامه يعني. فكتب لها عليهم ان هو ده اللي ياكله.
كتب له على دواء كمان اسمه برازوسين. الدواء ده بيقلل من اليوريثرال سبازمز، بيهديها شويه بحيث ما تبقاش اليوريثرا قافشه يعني قوي كده وكونتراكتد جامد. فيقدر ده يساعده ان هو يعمل يورينيشن يعني كويس. وقال لها تمونيتور اليورينيشنز بتاعه أليستر، تشوفوا بيعمل يورينيشن كم مرة في اليوم، طيب شكله هو بيعمل اليورينيشن عامل ازاي، في بين، طب اصلا عمل يورينيشن ولا ما عملش كده يعني. فقال لها خدي بالك ولاحظي الحاجات دي بتاع عليه. الاونر ما كانتش قالت للدكتور يعني، قالت ماشي، سمعت كلام اوكي ماشي اوكي، وراحت خدت أليستر وروحت بالبيت. بس ما قالتش للدكتور ان هي مش هتبقى في بيتها الكام يعني اليوم اللي جاي او اليوم ونص اللي جايين دول، هتسافر يعني بره البيت وهتسيب أليستر لوحده. بس قالت انا مش هتأخر جامد يعني، هو يوم ونص فعلا وهبقى رجعت. فسابت أليستر وسافرت، ولما روحت بيتها بعد 36 ساعة تقريبا لقيت أليستر كولابست في puddle of urine. مم. طبعا انتوا عارفين انا هعمل ايه دلوقتي. انا هلف، ده اول حاجة علشان ده مكاني. ثانيا هسيبكم تفكروا ايه اللي حصل لأليستر، وايه رأيكم في تصرف الاونر، وايه رأيكم في تصرف الدكتور. ولو انت مكان الدكتور وشفت الاونر اتعمل كده يعني هتعمل ايه؟ ما قالكش مثلا معلومة مهمة زي دي، او تغاضى تماما عن التعليمات بتاعتك، هتبقى انت كفيت يعني هتحس بايه؟ وكده يعني. برضو انا بجد مستنية مشاركاتكم بأي شكل، واتمنى انها تزيد ان شاء الله علشان المنفعة تستمر وتزيد بإذن الله. وبس اشوفكم ان شاء الله. انا بس ممكن اركن شويه بدل ما احنا واقفين في نص السكه كده، عشان ما سدش الطريق الواسع جدا زي ما انتم شايفين، بدريني ما اتحشرتش من شويه. هنركن كده سريعا هنا، ما نعملش ازمه. بس ف شكلي حلو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.